बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, आज की वीडियो में आपको दिखाया जाएगा कि बीबी फातिमा ज़हरा के घर को, उनके दरवाजे को किस तरह से आग लगाई गई, किस तरह बीबी फातिमा ज़हरा पे जुल्म ये ढाए गए। ये सारी वीडियो अरबी में है, लेकिन इसके साथ में मैं नीचे उर्दू करती जा रही हूँ, आप पढ़ सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो का आगाज़ करती हूँ। يا ابن ابي طالب افتح الباب. والله لقد اجتمعنا على كلمة واحدة ولا تفارقنا، إن استجبت فبها وإلا أخرجناك بسيوفنا وأحرقنا عليك الدار. اخرج يا علي، فوالله انك لست بمتروك، وستبايع طوعا او كرها، والا احرقنا الدار بمن فيه. يا علي، والذي نفس خالد بيده لتخرج الى البيعه، وان ابيت لنحرقن البيت عليك وعلى اهلك ولنخرجك رغما عن انفك. اخرج يا علي إلى ما أجمع عليه المسلمون، اخرج وإلا قتلناك يا علي. اخرج يا علي، أي اخرج وبايع خليفة المسلمين. يا علي، لا تكن من المعاندين الذين يهدمون شوكة المسلمين وعزهم. اخرج يا علي، بايع أبا بكر حتى لا تمسك راية الدين. اخرج يا ابن ابي طالب، اخرج وبايع، وان رفعت سيفك خيرنا لك هذا البيت جحيما. أبا يا رسول الله، انظر ماذا قيل بعضك من هؤلاء. ماذا يريد القوم منا يا أماه؟ أماه، إني خائف عليك من هؤلاء. لا عليكما يا أماه، لا عليكما. يا ثقة خذ الحسن والحسين إليك وعديهم. اللهم إني أشكو إليك فقر أهلك وانقلاب هذه الأمة عنا. علي، اخرج يا ابن ابي طالب، ومد يد البيعة لخليفة رسول الله. وهيهات ان يجتمع سيفان في غمد واحد. اخرج، فلا مفر لك من هذا. هيا اخرج، والا احرقت الدار عليك بمن فيه. ما لكم يا قوم؟ وأي شيء تريدون؟ والله لا أحل لكم الدخول إلى داري. يا فاطمة، نريد من علي أن يخرج معنا وأن يبايع خليفة رسول الله أبا بكر. مهلا يا فاطمة. ما تريد منا يا عمر؟ ما أريد؟ ما بال ابن عمك قد أوردك للجواب وجلس من وراء الحجاب؟ يا عمر، ما أسرع ما ادعيت. ما لم تكن بالأمس
ألم تسمع ما قاله أبي رسول الله يوم غدير خم في حق علي وهو أحق منكم بالبيعة؟ وإن أبي لم يخلف أحدا إلا أبا الحسن، ولكن طغيانك يا شقي أخرجني وألزمك الحجة، وكل ضال ضال. فاطمة إن لم يخرج جئت بالحطب الجزل وأضرمتها نارا على أهل هذا البيت وأحرقت من فيه، أو يقاد علي إلى البيعة. افتحي الباب يا فاطمة وقولي لعلي أن يخرج ويدخل فيما دخل فيه الناس، وإلا أحرقنا عليكم الدار. فاطمة إن لم يخرج علي سنقيم عليه حدود الله بسيوفنا المشرعة، ويرضى بما رضينا بمبايعتنا للخليفة. بئس القوم أنتم، تركتم رسول الله جنازة بين أيدينا وقطعتم أمركم بينكم. يا عمر، أما تتقي الله عز وجل؟ أتريد أن تدخل علي بيتي وتحرق علي داري؟ نعم والله لنحرقه عليكم، فإن الأمة اجتمعت على رأي واحد ولم يبقى إلا بعلك عليه، وهذا سيفي لا أغمده حتى يخرج ويبايع. ويحك يا عمر، ما هذه الجرأة على الله ورسوله؟ أتريد أن تقطع نسله من الدنيا أو تطفئ نور الله؟ والله متم نوره ولو كره الكافرون. كفي يا فاطمة كفي، فليس محمد المسلمين، فاختاري إن شئت خروجه إلى بيعة أبي بكر أو أحرقكم جميعا. إلهي، أشكر إليك فقد نبيك وارتداد أمته علينا ومنعهم إيانا حقنا الذي جعلته لنا في كتابك المنزل على نبيك المرسل. لقد والله سئمت حماقات النساء وعلي لم يخرج. يا قوم، اجمعوا الحطب وضعوه على الباب، باب فاطمة. هيا تحرك يا خالد، بما أنت واقف هكذا. هيا تحرك. هيا يا قوم، اجمعوا الحطب، اجمعوا الحطب. هيا اجمعوا الحطب، هيا ضعوه أمام الباب، هيا اسرعوا. يا شيخ، إن في الدار فاطمة. وإن في الدار فاطمة والله لأحرقه عليها. ويا قنفذ، احرقوا الدار، احرقوا دار عليا، احرقوها بمن فيها. يا أبا، يا رسول الله، ماذا نقول أعلك من أبي الخطاب وابن أبي القحطان؟ زينب يوم ما تنسوا
بعد خاف تتشوه لا تبكي لا تبكي. يما النار ما تعرف زميل كبير بعدك تشعل جمر زينة بتلحقين لا تبكي لا تبكي. اجيت الكايام علما ماكو يمك خيل اعلك العترة منك صاح شيل لا تبكي لا تبكي. شوفيها يا زينب جف اسود صار وعقاب الحرق من ثوبك تشتمين لا تبكين لا تبكين زينب يمه لا تبكين. وهاي الاسلام كثرت جفوف ديحة قام مثل عيون يمه خاف تنسطرين. هذا فاطمة واترك هراء النساء. يدفع هيا ادفع ادفع الباب. ابتعدي ابتعدي يا فاطمة ابتعدي ابتعدي يا فاطمة. افتح الباب افتح الباب يا لهذا الباب اللعين. افتح الباب افتح الباب. نشدكم الله وبأبي رسول الله أن تكفوا عنا وتنصرفوا. ما لنا والنساء. افتحي الباب والله لا تكون لكم النبوة والخلافة في نفس هذا البيت. افتح الباب افتح الباب يا فاطمة إن الله قضى وحكم في الأمر وإننا نأتي إلا بما اجتمع عليه المسلمون. افتح الباب ولا تجادلي يا قنفذ. هيا أعطني صوتك هذا أعطني الصوت. فوضعت فاطمة يديها على عضادتي الباب تمنعهم من فتح الباب. فأخذ اللعين الصاط من يد قنفذ وراح يضرب فاطمة على يديها. أين المدافع فاطمة؟ يقول الإمام الصادق ترك الصاط على يدي فاطمة أثرا كالدبرج الأسود يعني مثل السواد الأسود. فنادت فاطمة يا بدر. تنحى يا قنفذ لا فائدة من ذلك. ابتعدوا يا قوم هيا تنحوا عني فأنا لكم. يصنع بحبيبتك وبنتك. هذا ما أراده محمد لكم والله سأجعلكم تابعين غير متبوعين.
وكسر ضلعي ونبت المسمار في صدري. بالله عليك قومي. أما أبدأ عينيك بالأكل، سوف تكون حالتي يا أما. أرجوك كلميني أما. يما خلى حاجي تغلى حاجي تريضيني يا يما خلى حاجي. يما تراب رجلي وخليني اشم تراب رجليك. يما ديانك علي وبيا شوافي. يا شيخ، يا شيخ، ما الذي جرى؟ أخبرنا بالله عليك، ماذا حل بفاطمة؟ ماذا فعلت؟ يا عثمان، ضربت كفيها بالصوت وركلت الباب بشدة، وأحسست بها لاذت خلفه، فسمعت لها زفيرا وبكاء، فكدت أن ألين وأنقلب عن الباب، فتذكرت أحقاد عليه وولوغه في دماء صناديد العرب وكيد محمد وسحره، فأسندت ظهري للجدار وقدماي على الباب فكسرته حتى سمعت أضلاعها تتكسر وهي تنادي: وأبتاه ومحمدا وأبتاه ومحمدا. إلا بالله العلي العظيم. ماذا صنع القوم بك يا بنت محمد؟ يا علي، لقد دخلوا علي داري بدون إذن مني وأسقطوا جنيني ونبت المسمار في صدري. اصبري يا بنت محمد بما عهد إليك النبي. يا فضة، مولاتك فاقبلي منها ما تقبل منه النساء، فلقد أسقطت جنينها المحسن، وإنه لاحق بجده رسول الله صلى الله عليه وآله، فيشكو إليه ما صنعوا به وبأمه. ويا بعدك الناير باب الشبد بعدك الناير داسة وثنية حيدر الكرار يا ويحكم، أبكم جرأة على فعل هذا بابنة رسول الله صلى الله عليه وآله. ويحك يا عمر. لا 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 يا علي، لا تقتلني أرجوك، لا تقتلني أرجوك يا أبا الحسن، بالله عليك لا تقتلني، لا تقتلني يا علي. والذي كرم محمدا بالنبوة يا ابن صهاك
لولا كتاب من الله سبق وعهد عهده إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلمت إنك لا تدخل بيتي. مرنا يا علي، هيا مرنا يا مولاي، والله لنقلبنها عليهم ولا يستطيعونهم أمرا. بعمرك يا أمير المؤمنين. نعم والله الذي لا إله غيره لنقتل دونك يا أمير المؤمنين. فداك نفسي يا مولاي، لنضربن بالسيف حتى نقتل. نعم أمرنا يا مولاي، أمرنا يا علي. كفوا رحمكم الله واذكروا عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما أوصاكم به. تبا لكم من قوم تركتم الحق وأنتم تبصرونه، حتى أصبح الجور هواكم وخالفتم سبيل الحق. سود الله وجوهكم كما سود قلوبكم، تثبون على خير خلق الله من بعد رسوله وتحرقون داره وتغصبون حقه. قاتلكم الله، أما تعلمون أنكم تقاتلون ولي الله وأتيتم بالضغائن والجهل، تنكرون حقه ووصية رسول الله فيه. ألم يقم رسول الله بغلق منازلكم جميعا وترك منزل علي مفتوحا بأمر الله، وها أنت الآن تحرق عليه داره؟ ويحكم، ألم يكن رسول الله يطرق الباب ويستأذن الدخول على بيت فاطمة عليها السلام وأنتم تعلمون أنها فردة كبيره وسيدة نساء العالمين، وهذا الحسن والحسين ريحانة رسول الله وسيدا شباب أهل الجنة. أفيكم رجل قال بحقه رسول الله من كنت مولاه فهذا علي مولاه غير ابن أبي طالب، فبئس ما خلفتم رسول الله في عترته. كف عن هذا يا سلمان، فوالله لا يبرح مكانا حتى يذهب معي إلى المسجد ويبايع الخليفة. فإن لم أفعل فما أنتم صانعون؟ إذن والله نضرب عنقك. كذبت والله، إنك لا تقدر على ذلك، إنك ألأم وأضعف من أمرك هذا. مهلا يا أبا الحسن مهلا، لا نجدد عليك ولا نكرهك، ولكن لا نريد منك أن تخرج علينا وتمتشق سيفك على خلافتنا. يا معشر المسلمين والمهاجرين والأنصار، أناشدكم الله، أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يوم غدير خم من كنت مولاه فهذا علي مولاه. وفي غزوة تبوك يا علي أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. يا علي كل ما قلت حق قد سمعناه بآذاننا وعرفناه ووعته قلوبنا، ولكن سمعت رسول الله يقول بعد هذا إنا أهل بيت اصطفانا الله وأكرمنا واختار لنا الآخرة على الدنيا، وإن الله لم يجمع لنا أهل البيت النبوة والخلافة، وأتقى رجلا في سواد المسلمين. كفوا عن هذه الأباطيل والأراجيز يا ابن أبي طالب، والله لأضعن حمائل سيفك في رقبتك ولتبايعن أو نقتلك ذلا وصغارا. ما أسرع ما خنتم الله ورسوله فينا أهل البيت. خلوا ابن عمي، والله إن لم تكفوا عنه لآتي قبر أبي ولأصيحن إلى ربي. يا سلمان أدرك بنت محمد، فوالله إن رفعت يدها إلى السماء لا يناظر بالمدينة أن يخسف بها، فأدركها يا سلمان. نعم نعم يا مولاي. يا بنت رسول الله
رحمة للعالمين فارجع. يا سلمان، يريدون قتل علي. يا بنت رسول الله، إني أخاف أن يخسف في المدينة، وعلي بعثني إليك يأمرك بأن ترجعي إلى بيتك. إنا لله وإنا إليه راجعون. إذا أرجع وأصبر وأسمع له وأطيعه.